السلام عليكم، نهاركم زين ان شاء الله يا ربي. تقولوا وش هي هذه؟ انا جبت لكم افضل علاج منزلي. العلاج هذا للسعال، التهابات الحلق. صدقوني راهو بزاف مليح وحتى مرضى الربو. تبعوني وتشوفوا هاد الوصفه كيف راني درتها، هاد العلاج كيف درتو. صدقوني الفصل هذا راهو بزاف صعيب للناس كامل، يعني خصوصا اللي عندهم تما يمرضوا بزاف بالزدرة بالالتهابات تاع الحلق، عندهم السعال. تبعوني للاخر وتشوفوا العلاج هذا ينفعكم ان شاء الله يا ربي. نجيبوا حباتينا نقسموها على زوج، هاكم شتوني كيف قسمتها. نحيو هذا الوسط تاع التينه لنص حبه برك، النص الاخر ما نقيسوش. نص حبه نحيو لها الوسط هذا. شوفوا راني قاعده نحي فيه وطيشوه بيان سور. شوفوا العلاج هذا مكوناته واش هي. نص حباتينا نقسموها على زوج. هذا النص كركم، كل تعرفوا الكركم والفوائد تاعو، الملح والعسل الحرة، يعني من المستحسن يكون عسل حرة. هادو هما المكونات، مكونات بسيطة جدا. نحكموا النص حبة تاع التينة هذاك اللي نحينا النص تاعو، نشعلوا عليه النار دليلة ونحطوا له نص مغرفة ملح صغيرة. انني حطيت قل على النص تاع المغرفة تاع الملح، نتوما كيما تحبوا تحطوا نص مغرفة، تحبوا تحطوا ربع. على بالكم الملح راهو مفيد جدا، الغرغره تاع الحلق تعود ملتهبه، نحطوه في الماء دافي وديروا به غرغره في الحلق، راهو مفيد جدا. الخلطه هذه راهي فيها شويه ملح، الكركم راكم شفتوني حطيت مغرفه كركم، حطيت الملح، حطيت مغرفه كركم صغيره برك، مغرفه تاع الكركم، ونغطي بالنص تاع التينه الاخر. ثم ها هي تينه كامله، النص حطيناه فوق النار، حطينا له الملح والكركم، والنص الاخر غطينا به ودلينا النار وخلينا التينه تاعنا تسخن مليح حتى لدرجة تشوفوا الفقاعات اللي دارت. شفتوا كيفاه عامل الفقاعات. المهم النار تاعكم تكون دليلة خلاص. شوفوا الفقاعات تاعكم، تشوفوا الفقاعات مع لو جو تاع التينة راهو قاعد يغلي. قدامكم شفتوا كيفاه المنظر يهبل. صدقوني المنظر رائع. نحيو نص حبه هذه تاع التينة بعد ما خلاص سي بون راهي خرجت لو جو تاعها كامل. نحطوا العسل، نجيبوا العسل الحرة. هاكم تشوفوا انني حطيت نص مغرفة تاع القهوة. نتوما تحبوا تحطوا مغرفة كاملة حطوا مغرفة كاملة، ما كانش مشكل. العسل راهي مفيدة جدا. صدقوني هذا العلاج راهو بتجربة، انني جربته. انا الفصل هذا راهو يأثر فيا بزاف، فصل الشتاء يأثر فيا بزاف. هذا العلاج راهو رائع رائع. تينا كيما قلت لكم، نقول لكم نص البرتقاله، احنا نقولوا التينه. نص البرتقاله راهي سخونه كانت تغلي، تحطوا عليها العسل راهو يدوب خلاص خلاص. شوفوا كيفاه، شفتوا كيفاه العسل كيفاه ولا داب وتخلط مع الكركم والملح والجو تاع التينه. شفتوا كيفاه العسل عاد ما كانش، شوفوا تخلط. وناكلوا بالمغرفه هكا، تشربوه هكا بالمغرفه. صدقوني راهو رائع رائع. كما تعرفوا الكركم راهو مليح بزاف للالتهابات، كما تكون الالتهاب راهو مليح ليه الكركم. العسل الحرة ما نهضروش تاني، راهي رائعة. شوفوا هاني كريز قدامكم. السلام عليكم.